في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. Madame s'il vous plaît، دقيقة معليش، s'il vous plaît، عندك les unités تاع نعيط؟ المهم parce que ما عنديش les unités. Madame s'il vous plaît، تعيشي تعطيني نعيط، عندك les unités؟ عباك حشمت، ما حبيتش ن demander n'importe qui. تعيشي يعطيك الصحة خويا، تعيش تعطيني نعيط. تعطيني نعيط. دقيقة فريال، دوك نعاود لك. صح. J'ai pas flexer لك 10,000. لا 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 لا، معليش بلا ما ت flexer، عطيني نعيط برك. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا. في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. Côté droite. D'accord. S'il vous plaît, معليش نسقسيكم. L'arrêt de métro, madame. L'arrêt du métro. Tout droit, c'est-à-dire un bleu. Tout droit, vous êtes à 100 mètres. D'accord, merci, c'est pas loin. Merci beaucoup, madame. Merci, au revoir. S'il vous plaît. باش نروح les arrêts de COUS تاع تافوره. Les arrêts de COUS تاع تافوره. روحي direct من هنا. À pied, d'accord, merci. Merci beaucoup, mademoiselle. Pardon. Je t'en prie. Madame, voilà le téléphone. Pardon? Voilà le téléphone. Quel téléphone? Oui, mon portable. Pardon? Oui, mon portable. Ton portable. C'est bon. عيتي. راهي تليفون. خويا. Pardon? T'es sérieuse? سمعي سمعي سمعي. شوفي شوفي شوفي. شنو مدام؟ شوفي، ما تعطينيش mon portable. واش راكي حايبه نديك للحبس؟ كيفاش ديني للحبس؟ كيفاش ديني للحبس؟ عطيني تليفون قلت عطيته لك. صح صباح، وش بيك وش بيك؟ عطيني التليفون، ما على بالكش ما من راكي تهضري، شوف دوك ندور كاع عليك بيك الدنيا. اسمعي اسمعي، وش بيك مهبوله؟ شوية مالك؟ شوف حط راهي تليفون. خويا حضربني. راهي تليفون. حضربني خويا، ضرب طفله. راهي تليفون. واش صح استنى، واش من التليفون؟ يرحم بابك كان غير تليفوني هنا. عطيني mon portable، عطيني mon portable، je veux mon portable. نحي اسمعي، نحي ال portable، je suis désolée. سراقه هكذا تسرقيني من عطيتيه. راهي تليفون. خويا انت ما تفهميش. استنى استنى، ما تضربش خويا، استنى ما تضربش. راهي تليفون. شوف ندير الحبس. راهي تليفون. استنى دقيقة، استنى استنى دقيقة، استنى نعيط la police. راه تليفون. اسمع اسمع، علاش راك مقلق؟ راهي تليفون يا نجيب لك، شوف ندور بكاع بها الدنيا. انا راهي تليفون. ضربني. راهي تليفون. استنى استنى استنى، وعلاش تعيط عليا برا؟ تمشي انت وهذيك، ها روحي la police، روحي la police. Madame. Je ne veux rien savoir، je ne veux rien savoir، je vous emmène عند la police. راهي تليفون، قلت لي راه نعيط في التليفون، راهي تليفون. صح يا خويا، ضربني ضربني برا. صح يسمع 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 يسمع. راهي شو ارواحي شو نديك la police، هيا يا ارواحي. بعقلك بعقلك. ارواحي شو نديك la police. صح استنى استنى، ورا التليفون. استنى حبسي caméra cachée. Caméra cachée، franchement vive l'Algérie. دوك نعطيك تليفون. صح ديرها ديرها سالو. وراهي هذه؟ هاي ليك وهاي وحده منا. الله يبارك. كتضربيني برا. ها دوري لهنا، هاي ليك. خلاص راهي تليفون. خلاص انا نعطيك تليفونك، اعطيني تليفونك. Caméra cachée، caméra cachée شاركت معنا في قناة النهار. نحضركم صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. Franchement j'ai eu peur, j'ai eu peur, mais je me fais pas avoir. صحة رمضانكم وبقى على خير. هاي السلام عليكم وصحة فطوركم. صحة بقى على خير. قولي صحة فطوركم. صحة رمضانكم. عطي لها تليفونها. الله ضربيني انت لهيتيني. وانتي بالخفيف ضربوا الناس. Ah oui, انا هكا. Je suis très nerveuse.